جيت مولي l'équipe لقيت طوموبيل جاية، صرت كيما هكذا وكانت قدامنا dos d'âne. انا قلت ça y est، الطوموبيل جاية تجري تحبس عند ال dos d'âne وانا نفوت نقطع طريق normal. جاية الطوموبيل تجري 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 تجري، ال dos d'âne ما حبستليهاش، طلعت فوق ال dos d'âne وكملت تجري. طليت فيها هكا مشوك، قعدت حابس، وجاية تجري تجري تجري. ça y est، قلت لهنا النهاية تاعي. كيف راح نعاودو نولو للزمن 2016، اللي كان فيها عمري 6 سنين. اللي كي بدات الحكاية في احد اللي كنا قاعدين normal la famille، كنت قاعد مع وليد عمتي وخويا الصغير كان فيه عمرو عام ونص، عام ونص هكذاك، اللي كي بوزيت في 2014. كان قاعد معانا، كنت قاعد مع وليد عمتي، كان كبير عليا 3 سنين هكذاك. ايا وليد عمتي جاتو اقتراح في راسو، هو تاع تجارب وقاعد، جاتو اقتراح في راسو، قال بلي علاش ما انا نركب فوق ظهره وهو وخويا الصغير يركب فوق ظهري. تما جبل بغى يدير عبيش انا برج ايفل، بغى يدير برج ايفل تاع عباد من عقله من راسو. ايه يا خويا، يجي هو روحو طلع ترى فوق ظهره، وجا خويا جا يطلع فوق ظهري. كيفاش طلع خويا l'équipe عاوناتو l'équipe اختي هكذا رفداتو كذا منا حطيتو عاوناتو وطلع. طلع خويا الصغير، كان صغير بزاف، هو غير تحط فوق ظهري وليد عمتي ما قدرش، طاح على الركبة تاعو، تما طاح على الركبة تاعو، وخويا قدر يعاود يولي اللور بصح شديتو اختي. تما اختي كانت شديتو منا، شديتو كذا منا، انتيك ما به والو. انا واش صرالي؟ انا طحت هكا. واش كان قدامنا؟ كان قدامنا صور. ايا ça y est خلصت الحكاية دوكا. ايا ça y est خلص اليوم، فات نهار يومين، كنا مع العشاء. نشفى يما ذاك النهار سبحان الله طيبت لنا طاكوس داخل هذيك اللي تغلق فيه الطاكوس، طيبت لنا يما طاكوس ورحنا ناكلو. remarquيت يما هي وتحكي لي قبل ما ندير الفيديو، كنت نقولها من المنظور تاعك واش كان تشوف، قالت لي بلي كي جيت لي نمد لك الماكلة، قلت لي remarquيتك عفسه راهي مبدله في وجهك. قلت لي رحت خليتك تاكل، قلت لي عاودت وليت كي كملت الماكلة تاعك، عاودت عيطت لي قالت لي رياض رواح. قعدت تشوف فيا هكا مليح، توشات لي راسي، صابت هكا منا منتفخ كاع منتفخ كاع، تحجر لي الدم في راسي. خلعت، هبطت direct تروح للسبيطار. كنا مع الليل نشفى، وكنا مع جويت العشاء هكذاك. هبطت direct تجري للسبيطار. بابا ماكش تما، كان خدام بعيد في عنابه. هنا سبيطار قولها بلي تحجر له الدم ولازم يروح غيليزان، لازم يروح غيليزان ولا سيدي غيليز هكذا. المهم سبيطار ثما في غيليزان. يما تشفى قالت لي مثلا ذاك النهار رقدت قدامي وهي ما رقدتش، قعدت تسهر الليالي، قعدت تسهر هكا قدامي وقاعدة تشوف فيا. فات النهار لحقت 6 تاع الصباح، داني وليد عمي، وصلنا ثم جويت 8 هكذاك، لحقنا السبيطار. انا كنت ناوي direct ندخلو نديرو direct عملية ولا نديرو باش انا دواء ولا كش حفصة. قعدنا نستنينا l'équipe من 9 ولا 8 هكذا حتى 4 وحنا نستناو. وليد عمي قاعد في الطوموبيل رايح مولي يسقسي، وقف وقفه اخ انا حتى حد الان وليد عمي نعتبره اخ، هو اللي يدير لي كلش. كمشي هو اللي ماشي يصور داك الفيديو، ما عنديش PC باش نصور. دخلت غرفة العمليات هذه ولا باش كيسموها، داروا لي مخدر ولا عفسه، نمت نشفى هذاك مش فيش كاع واش صرالي. نمت عاودت نضت، قال لي est-ce que راك تتوجع؟ ما بيا والو، شغل كيما قلت ما حت نعاود نوض. ايا صار لي بزاف فايس، ما كنيش بدات تجيني الدوخه شوية. يما كانت قاعدة ثما تستنى و كانت هي ثان كانت مخلوعه، كانت عم بالها عفسه كبيرة وكذا منا. جينا مولين ونشفى كنت نروح كل اثنين، كل اثنين نروح، parce que نهار اثنين هي اللي ثم ديتني يما سبيطار، فكنا نروحو كل اثنين نروحو للسبيطار هذاك نديرو تشكا. داروا لي داك البونادا هذيك اللي تجي لهنا ولا باش كيف يسموها، هذيك اللي تجي هكذا، داروها لي ورحنا عاودنا ولينا للدار. ايا دوكا l'équipe نتوما قولوا لي، انت دوكا تمرض ولا تصرى لك شي عفسه تروح لفاش تزيد عليها شوية باش يجيبوا لك البنان ياغوت الدنيا. انا مريض، انا جيت من السبيطار داير ما بيش مش داير عملية ولا جاي من السبيطار رايح direct برا نلعب، رايح برا نلعب مع وليد عمتي ما كان صاي كابر تزاير تمشي في الدم، تزاير تمشي في الدم، خش direct برا نلعب، ما نحوش نفهم ما رياضوش، خش direct نلعب برا. ايا خرجت direct نلعب، رحت لعبت، فكنت قدامنا لهنا كانوا منحين الشجر، نلعبوا ثم في الشجر، كنت صغير ثم نلعب في الشجر. كي عاودت وليت باش نبدل هذيك pommade اللي تجي لهنا، parce que طارت، جيت راح نبدل ندير واحد جديده. كي جيت مولي l'équipe لقيت طوموبيل جايه، صرت كيما هكذا وكانت قدامنا dos d'âne. انا قلت ça y est، الطوموبيل جاية تجري تحبس عند ال dos d'âne وانا نفوت نقطع طريق normal. جاية الطوموبيل تجري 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 تجري، ال dos d'âne ما حبست ليهاش، طلعت فوق ال dos d'âne وكملت تجري. طليت فيها هكا مشوك، قعدت حابس، وجاية تجري تجري تجري. ça y est، قلت لهنا النهاية تاعي، قلت هنا l'équipe النهاية تاعي، ça y est لهنا bye. حتى l'équipe الحمد لله اللي كانت طوموبيل باش انا واش 406. 406 تبقى 406. فريني كاع واش عنده. ça y est، نشفى لها l'équipe كي اليوم 406 خضر، واني نشفى لها بلي راهي دكاري الفوق. لا، لو كان نطلع منها نلقاها 406. تبقى 406. so like و abonner، like و abonner. هاي جاية حفصة قوية، توباك وجماعته، توباك وجماعته، حنوني عليك.